بدون صوت، راح اوزع النتائج. زينب بعيوي حسن، سلم لي، راسبة. ليش هيج راسبة ب4؟ ايش كبريك، ايش قديك، اطول واضخم مني. ست والله اقرا بس انسى. زهراء صلاح مشكور، تعالي. ناجحة، دفعناك دفع، درجاتك كلها 50. ها نسيت اقول، بعد لا تكتبين بالورقة مال الامتحان ست عليك الله نجحيني، امي تقتلني، ترى اطلعك غش. نور عامر زبالة، راسبة. ست أنا عندي اعتراض، أنا مجاوبة ليش راسبة؟ يعني زهراء الكسولة ناجحة وأنا راسبة؟ هي هاي درجاتك، مو بس أنا صححت ورقتك، مسوين لجنة 2 مدرسات صححنا وحدة تدقق. ست لعد انطيني ورقتي أشوفها. اسمعي ليك بلا حكي زايد، قلت لك احنا 3 مدرسات نصحح وندقق، يعني شنو كل احنا خطأ تصحيحنا؟ ثاني شي انتم 200 طالب، وين القي ورقتك؟ ها بشري. الحمد لله نجحت. عافية بنيتي، عاشت ايدك. يما تتذكرين من قلتي لي اذا نجحت تشتري لي موبايل؟ اي صحيح، تعالي اقول لابوك، واذا انطاني فلوس ان شاء الله اشتري لك. ها صلاح، ماكو مبروك، زهراء نجحت. ألف مبروك، عافية بنيتي السباعية. شكرا بابا، الله يبارك بيك. وعاد الزهورة قلت لها إذا نجحتي أشتري لك موبايل، وهسه ما عندي فلوس، انطيني فلوس حتى أشتري لها. ما عندي ولا فلس. ثاني شي ما أقبل بنية تشتري موبايل، تريد غير شي أشتري لها موبايل، لا تتزوج وزوجها يشتري لها. كل صديقاتي عندهن موبايل خاص بيهن، بس أني ألعب بموبايل أمي. قلت لك ماكو موبايل، هذا موبايل أمك واستخدميه. يما لا تضوجين، إن شاء الله السنة تجي تعوضين. بسيطة، أنا أعلمك ست وسن، إلا أحرق المدرسة على راسك. اليوم أطلع الفجر وأحرقها. لا والنوب تقول لي ماكو اعتراض على النتائج، خلي يفيدك الاعتراض. كنت في السوق شفت مدرستك محترقة وجاية سيارة الأطفاء. يا ليش احترقت؟ حرامات. ما أعرف ليش، بس سمعتهم مخلين كاميرات في المدرسة، راح يرجعون يعيدونها ويشوفون السبب، احتمال تماس كهربائي. يا خايسة، ما تشربين شاي غير ترجعين القلاص للمطبخ؟ عزل عزاني راح انكشف، يا رب ساعدني، الله أعلم ايش راح يصير بي إذا عرفوني. لا فوقها أنا الغبية رحت وحتى ما غطيت وجهي، يا رب شلون بيه. وليك الوسخة العوبة النهار كله على الموبايل قاعدة، مو تونا خلصنا غدا ما غسلت المواعين، كان عذرك عندك امتحانات هسه عطلة هاي، يلا قومي، أمي تقول خل تغسل المواعين. سناء روحي منا، انت عليش غسلي المواعين، انا سويت الزلاطة وكنست البيت. غصبا عليك تقومين. الله لا يعوزني لأحد، لا جافات يا خايسات، من الصبح لليل على الموبايل، أو من توصل الشغل البيت واحدة تذب الشغل على الثانية. الله يساعد الرجال اللي ياخذهن. هاي أمه داعية عليه اللي يتزوج مثلهن، أغسلهن أنا أحسن. اوف ضوجة، هاي عطلة الناس كل يوم بمكان، احنا نختلف، ما نطلع بالشتاء لأن باردة، ما نطلع بالصيف لأن حارة، ما نطلع بالمناسبات لأن ازدحام. سمعتوا الخبر الجديد؟ نور بتعامر آل زبالة طلعت هي حارق المدرسة، شافوها بالكاميرات وأهلها كتلوها كتلة زينة وجت الشرطة أخذوها. عزي هاي صديقتي، هي دائما خبيثة وتسوي مشاكل. حلوة يا تستاهل، وقعت بشر أعمالها، خطية أهلها خوش ناس.